بص، هو انت ما شاء الله انا شايف ان انت متعامله معاها كويس قوي. دماغك مهويه، بس في حته كده عجبتني الصراحه. طب ازاي استوعبتي اصلا ان انت تعرفي تعملي ده كله؟ يعني فاهماني، الموضوع مش سهل خالص. وانا قاعده فاضيه وهو كان سايبني اعمل حاجه لدنيتي للاخره لقدام. عارفه بجد ان دي حاجه كبيره جدا عند ربنا، ولا ايوه، انا دايما بعمله بعيد بقى مستنيه حاجه اصلا؟ زي ما بعمل مع الجريب، اختي اولى. الحاجه الحلوه اللي انت عاملاها ان انت اصلا مش محساه باي حاجه، عادي، مش بعاملك انت، لا لا عادي. تعبانه يا مي؟ لا عادي، زيها زينا، تاكل تشرب. WC عشان الانجليش بدا يتحرك. طب انت نفسك تطلعي ايه يا مي؟ دكتوره. دكتوره؟ اه اشمعنى؟ دكتوره اشمعنى دكتوره؟ تكشف لي على دماغي.